السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي المحبين مشاهدي قناتي المتواضعة سيلفستريس تاع الخيرينة المولى طاجة. حنا الآن كنتواجدو سوق كاسابلاطا، وخصوصا عند السيد مصطفى مرسو اللي معروف في مدينة طنجة، كتاجر المواد متخصصة لتربية الطيور والحمام. هانتوما كتشوفوا هذه جهة فيها مواد خاصة بالطيور. اللي كاين هنا عندنا الزوال مخلط كيعيطولو الخلطة، كاين الزوال بوحديتو هادو خاصين بالطيور البرية والكناري، وكاين البشنة اللي خاصة بيريكيتوس كما كتشوفوا، إضافة إلى التجهيزات ديال اللي صالحة بالنسبة لمربي الحمام. كما كتشوفوا الأقفاص ديال الطيور. كاين هنا واحد الصورة جميلة عند السي مصطفى اللي كتمثل أنواع تقريبا جميع أنواع الكناري ديال، يعني كاين ثلاثة هنايا: كناري دو كولور، كناري شونتور، كناري دو بوستو. ثلاثة أنواع: كناري المغردة، وكنار الألوان، وكنار ديال الزينة. هادي عندو هنايا في الواجهة. كاين هاد الجهة هادي اللي عندو فيها بعض المواد اللي كتخص الطيور، ما يسمى بالجريت، اللي كيتوفر على الأملاح المعدنية وعلى كل ما يخص الطيور في الهضم ديال الحبوب. كاين هنايا هاد الجانب هذا ديال الحمام، كما كتشوفوا كاين بيوت صناعية وخواتم ديال الحمام، لأن سي مصطفى تخصص في الطيور وفي الحمام. هنا كما كتشوفوا كاين الفوقي، كاين المواد اللي كتعرفوها ديال الطيور معروفة عند مربي الطيور. وهنايا الأدوية، الأدوية اللي كتخص الطيور، أدوية يعني خاصة بالطيور، جميع أنواع الأدوية خاصة بالطيور والحمام. يعني السي مصطفى معروف في هذا الميدان هذا. كذلك كنصوروا هنايا الطيور ديال بعض الطيور الزينة. هنا كاين بيريكيتوس ها هما. كاين هنايا الكناري يعني كما كتشوفوا الكناري ديال ماما بجميع الألوان المختلفة. كذلك فوق كتشوفوا هنايا ها المحل من داخل. توفر السي مصطفى أيضا على بعض أقفاص أخرى، لأن السي مصطفى بيدو كهاوي مولع يعمل على توليد الطيور. هنا بعض أقفاص خاصة بالتوليد. كذلك هنايا أقفاص للبيع معروفة، لأن هذا كل ما يخص نمشيو فيها الطيور. هذه طيور الزينة، كالوبسيت أيضا، ها هما الكالوبسيت. إذا السي مصطفى عنده تقريبا جميع أنواع طيور الزينة والطيور المغردة. وكنتمناو
نكون صورت جميع كل ما يخص الهاوي ديال الطيور، لا من المواد الغذائية ولا من الأدوية. أنا كنتفادى نوعا ما الإشهار، ولكن كيعجبنا أننا نفيدو الموالاه. لهذا رأينا أننا نعملو هذا الفيديو هذا. السيد مصطفى معروف موجود في صوت كاساباراتة، يعني كلشي كيعرفو، معروف. هو فاعل جمعوي أيضا، بين المؤسسين ديال أول جمعية ديال تربية الطيور بطنجة، هو وأنا العبد ربيه، وهناك بعض الأعضاء الآخرين اللي كنقدم لهم تحية في هذه المناسبة. وشكرا على اهتمامكم، وإلى فرصة قادمة إن شاء الله. وما تنسوش تضغطوا على زر اللايك باش تزيدوا تشجعونا على تسجيل بعض الريبورتاجات الأخرى، وكذلك تفعيل الجرس اللي ماشي مسجل معنا يفعل الجرس باش يتلقى كل جديد. وإلى فرصة أخرى إن شاء الله، وتحياتي وشكرا.